شوفوا جماعة، دروك غادي نسيو هادي البيتزا، عندها بيد لا باك هاكي. ودروك جماعة جينا نسيو هادي البيتزا الطويلة تاعهم، سموها بيتزا باك. المهم ديت وحدة بسجق وديت وحدة بالفرماج كاع. ايوا هادي عباكم مع من تنتكل جماعة؟ مع وحدة شاي حامي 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 حامي. وح على ما يديرهمش اليد، على ديرهم كيما هكا. سوف نذوق معا. هذه البيتزا تاعهم تجي هكا خفيفة، ما فيها والو. Trop bon. وبنينة. C'est bon. C'est très bon. السجق هادي لا معليش. Normal، la voix تاعك normal تبان. معليش. انا ما عنديش problème. وهادي كيما هكا فيها السجق، السجق هو هذا تاعهم artisanal، يجي فيهم goût شباب. شوفوا والله هكا في الاماكن الشعبية تاكلوا حاجة بنينه كما دوك les stands. شوفوا كاين عند هذا vraiment بنينه و140 الوحده. انا ديت زوج، سما جاتني مع الليمونادو كاع جبت 140. قلت لكم كلشي زعما هنا دراهم يطيروا يطيروا يطيروا. Ça va، كاش جديد، كاش قديم، كاش ما بيناتهم.